أسعد الله أوقاتكم بكل خير. نحن الآن في شاطئ البحر الأبيض المتوسط، تحديدا في ولاية مرسين. لفت انتباهنا هذه القلعة الرائعة، أحد أشهر المعالم في مرسين. انظروا إلى شكل القلعة العجيب التي تقع على شاطئ البحر الأبيض المتوسط في مدينة مرسين الساحلية. انظروا إلى جمال البحر الأبيض المتوسط. وأيضا يوجد في جانبها هذه القلعة العائمة في وسط البحر. سبحان الله، كان لها تاريخ عريق في حماية هذه المدينة، وهذه القلعة مشهورة على مستوى كبير، لها تاريخ في حماية هذه المنطقة. مع تحيات عماد أبو صقر من أمام القلعتين، مدينة مرسين الساحلية، البحر الأبيض المتوسط.